الوطنية طرحنا هذا الموضوع. هناك عدد كبير من الأجانب اللي انتهت تأشيراتهم أو انتهت إقاماتهم وهم غير قادرين على مغادرة العراق بسبب مرض كورونا. لذلك اقترحنا بأنه إعفائهم من مدة هذه المخالفة لأنه هي خارجة عن إرادتهم، وحصلت الموافقة ورفعت إلى رئاسة الجمهورية لغرض صدور قرار. يعني قبل أيام أيضا في البصرة هناك عملية ترحيل لعدد من الجنسيات، هل هناك عملية تنسيق لإعادتهم إلى بلدهم؟ نعم، دولي مجموعة من الأتراك كانوا وهم رادوا يرجعون إلى بلدهم، و يعني هذا هو من مصلحة العراق أنه إحنا الأجانب اللي ممكن يعودون إلى بلدهم، تدري باعتبار تركيا بلد مجاور ممكن يوصل عن طريق البر، فكان هذا تم بتنسيق مباشر بين سلطات تركيا والسلطات العراقية. طيب مع الوزير سؤالين بخصوص استلام الملف الأمني، هل